بسم الله والصلاة على أشرف المرسلين، الحمد لله رب العالمين. خوتنا باه ما نطولوش عليكم، اخوكم اسماعيل جاب السلعة السوفاج ما شاء الله تبارك الرحمن، فيها ال demi-bio، فيها حتى قريب ال bio اللي fini ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا ال mâle منا هكذا وشنو دخلتنا سلعه قليله، هذا ما كان هاي ال mâle تبارك الرحمن ما شاء الله. خوتنا شوفوا السلعة هاي اللي كراها، يعني سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. هكذا خوتنا شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، يعني سلعه راها bonne santé ما شاء الله خوتنا. هكذا زيد هذا ثاني ال mâle هاوليك تبارك الرحمن، سلعه في القوة ما شاء الله، يعني تبارك الرحمن ربي يبارك ان شاء الله. هذا ال mâle ما شاء الله. زيدوا نروحوا لكم ال femelle، هاي ال femelle يعني هاي ما شاء الله bonne santé ما شاء الله، راها مسقطه demi-bio bio ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا خوتنا هذه ال femelle، ومنا ثاني ال femelle هاي ليك تبارك الرحمن ما شاء الله. هاي ليك السلعة هكذا خوتنا، هذا ال mâle وال femelle في ال sauvage تبارك الرحمن. وهذا خوتنا احباب نزيد لكم كاين les mâles les femelles ليكم هكذا، مازالوا 3 حبات هذوما تبارك الرحمن، مازالوا 3 حبات. يعني كاين حبيبي او تعليه صفراء زاده 2 حبات ما شاء الله، وقعدوا 3 برك. هكذا خوتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هكذا دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.